السلام عليكم الأول يا جدعان، يا رب تكونوا بخير وفيديو جديد عن بطولة الأمم الأفريقية ومشوار منتخب مصر نحو البطولة الثامنة. فبس يا سيدي يعني إيه، كوباية شاي لذيذة عندك أو كوباية قهوة واستنى الإنترو ويلا بينا بقى إيه على تفاصيل الحلقة من بدري. منتخب مصر هيقابل منتخب تقيل، منتخب صعب، منتخب كل المواصفات اللي انت تدل ان هو منتخب تقيل ورخم وصعب عليك ومرعب قولها اي لفظ غير اللي انا قوله. منتخب عنده تنوع كبير في اللعب، بيسجل بكذا طريقه، منتخب على مستوى الهجوم والوسط فهو مرعب بشكل كبير. بس يعني هنكسبه ازاي؟ ده اللي احنا هنسرد فيه على طول الحلقه. منتخب مصر يا سيدي اللي جاي من معركه قدام بنين، بص معركه قدام بنين هي حاجه بس عايزين ايه نتكلم فيها في البدايه. هو كمنتخب مصر انت قدام بنين انهي الاسم الاقوى؟ يعني بالمنطق كده، بمنطقك انت مين الاسم الاقوى اللي المفروض اللي ينزل يضغط ويستحوذ ويعمل فرص ويروح على هجمات كتير على الجول؟ مين؟ اكيد منتخب مصر. ايه بقى لازمه التحفظ الدفاعي المبالغ فيه؟ وبرده دي هنلجا لها، حته التحفظ الدفاعي دي هنلجا لها قدام. يعني منتخب مصر المفروض ان انت اسمك اكبر، انت المفروض تنزل تبادر، انا المنتخب الاقوى، انا اللي معايا النجوم، انا اللي معايا اللعيبه، هنزل اكسب ما اعتمدش اسامي زي ما نيجيريا عملت في مدغشقر ولا موزمبيق فاكر. وعندك مين تاني؟ وعندك زي ما الجزائر كسبت، الجزائر هنلجا برضه. عندك زي مين تاني؟ زي السنغال ما بتعمل، الفرق كوت ديفوار عملت في بوركينا فاسو، بالرغم ان بوركينا فاسو منتخب مش صغير. بوركينا فاسو خسرت 3-0 في سيطره كامله لكوت ديفوار في الملعب، ما يدل ان هم منتخب قوي جدا. بس منتخب قوي جدا بس ده على مستوى الوسط والهجوم، لكن على الدفاع تقدر تغلط. فبس نرجع منتخب مصر. منتخب مصر يا سيدي قدام بنين ده يعني ادائك غريب واداء يخوف بس صعد، والصعود بثلاث اهداف مقابل هدف بس. ده انا هقول لك ليه بقى. انت اولا يعني منتخب بنين كان مقفل لك مساحات اللعب، فنتيجه ده ان الشناوي ما يعرفش يطلع الكره صح. او يا عم مش يا عم شات يا عم ما تشات ايه بتلعبها وانت اصلا الشناوي انت بتلعب برجليك. يعني انت مره تلعب مره حلو ومره وحش، انت بتعمل ايه؟ وتلعب الكره بالطريقه دي في نص الملعب هي اتقطعت وجت جول. بس طبعا يعني هيقول لك ما هو الدفاع برده ما شالهاش وما عرفش يتعامل. الاجوان اللي احنا جبناها بسم الله الرحمن الرحيم، تسديده مروان عطيه الجميله جدا ومن اجمل اهداف البطوله طبعا، بجانب الماركه المسجله بتاعت ايوب الكعبي، وبرده جاد هدف عادل بولبينا، هدف حلو قوي وفي توقيت 119 دقيقه 119 ده قاتل. كان الماتش رايح ضربات جزاء، الماتش خلص. عادل بولبينا جايب جون جامد جدا وجون حلو قوي. فعندك يعني مروان عطيه جايب جون جامد جدا حلو جدا، مهار فرديه شوطه. الجون الثاني ياسر ابراهيم اللي جايب راسيه اللي لو اتعملت 100 مره 99 مره هتضيع ومره هتدخل، فهي دخلت في المره دي، فجميل نبوس ايدينا وش وظهر. ثالث جون هو انفراد صلاح، وانت معلش انت يعني الجون ده هل انت عندك شك ان صلاح ممكن يضيعه كمان؟ اكيد لا، انفراد صلاح جون. فدي الجول اللي انت جبتها والجول اللي انت استقبلت. منتخب كوت ديفوار الناحيه الثانيه داكك حصون بوركينا فاسو 3-0 مع الرأفه. عندهم يا جدعان لعيبه جامده قوي. بوركينا فاسو اللي في دور المجموعات كان متصدر مجموعه، كسبان ماتشين وتعادل ماتش، فهو كان جاي من كسبان ماتشين ومتعادل ماتش. فانت منتخب صعب. الاسامي اللي عنده بقى حدث ولا حرج، عندك امادي ديالو وعندك يان ديومان وعندك فرانكي سي وويلفرد زا في نص الملعب يمسكوا له في نص الملعب. ده غير هو اضعف خط الدفاع. بس يعني عشان ما نقعدش نتطرق في حته واحده، منتخب مصر هيعمل ايه قدام الفحول دول؟ عارفين هم فحول وفيل اثنين، لعيبه قويه جدا، لعيبه قويه على المستوى الجسماني، لعيبه سريعه، لعيبه مهاريه، لعيبه قويه. اتكلم في حاجات كتير. وانت عندك منتخب مصر فيه اصابه محمد حمدي ربنا يشفيه ويعافيه طبعا هو وتريزيجيه. فكان بنتكلم ان محمد حمدي هنا هيكون مفيد اكتر من فتوح في حته الالتحامات قوه والحاجات دي. فتوح لعيب كوره يعني حلو، بس يعني فتوح طبعا كل الدعم له هو اللي هيلعب في الحته دي. طبعا محمد حمدي هو خساره بس ربنا يشفيه ويعافيه طبعا، هي اصابه بتيجي لاي حد، هي بتبقى اقدار يعني. فمنتخب مصر انت المفروض والمنطق ان انت الماتشات اللي فاتت دي بالمجموعات بقى بدور اللي انت لعبت دور ال 16 قدام المنتخب بنين، انت المفروض كنت تنزل انت اللي تسيطر، انت اللي تستحوذ، انت اللي تضغط، انت اللي تعمل كل ده. لكن المنطق بقى يقول لك انت في ماتش كوت ديفوار تتحفظ دفاعي وتدافع ورا، وكمان ما تدافعش على طول، ما تدافعش الى الابد يعني. لا يعني هتبدا تدافع وتلعب على التحولات، لان انت هتلعب على سلاحك بقى السرعات مع محمد صلاح، مرموش اللي هيلعب، ابراهيم عادل او ايا كان اللي هيلعب. ورغم ان انا اتمنى وجود مهاجم في الماتش ده، بس هقول لك فانت هم يعني انت هتستقبل لعب وانت هتدافع قدام كوت ديفوار برضه، ان انت ما تدافعش الى الابد تطلع بالكوره. وده برضه يدل ان انت لازم يكون عندك واحد في نص الملعب ينقلك بالكوره بسرعه، الا بقى سواء بقى مهاره فرديه سواء بقى هتعمل باص ايا كان، بس المهم يبقى قراراتك بسرعه، ان هم مش هيسيبوك تقعد تتحايل في الكوره كده وتقعد تتمشى بيها، مش هيسيبوك. فانت يبقى لازم تكون حاطط خطه مدروسه عشان الماتش ده تصعد. ان احنا منتخب مصر بيعمل ايه؟ طول ما هو منتخب مصر بيلعب اي سيناريو متاح، اي حاجه
هتعمل. يعني انت منتخب مصر عنده اداء ما عندوش اداء، في تكتيك ما فيش، افكار ما فيش افكار. ما احنا بنعمل ايه؟ يقول لك احنا بنلعب بالجرينتا، الروح وتكتيك قليل. جرينتا كتير تكتيك قليل، ده سر فوز منتخب مصر في البطوله دي. قابلت منتخبات مش قويه قوي، لكن لما هتقابل منتخب تقيل وهو كوت ديفوار ماتش يوم السبت، فانت هتقابل منتخب زي كوت ديفوار وهتلعب قدامه بطريقه اللي هو في الحاله الدفاعيه انت بتلعب ب 5-3-2 والحاله الهجوميه 3-5-2 دي عادي تعملها قدام كوت ديفوار. لكن اللي مش عادي اللي انت عملته قبل كده، بس مش موضوعنا، خلينا بس في ماتش منتخب مصر. اهم حاجه تستغل الفرص، استغلال الفرص هو اهم نقطه. ان انت هتلعب على السرعات وطبيعي ان انت هتقفل دفاعك وهتلعب على المرتدات، فانت المفروض يبقى عندك سلاح قوي. وكابتن حسام معلش اتمنى تلعب بمهاجم جنب مرموش، لان صلاح انت حته التامين الزياده دي بتعملها عشان صلاح مش بيدافع، صلاح ما بيدافعش وكمان ما بيساندش في مع مرموش قدام، فانت تلعب بمهاجم جنب مرموش يخفف الضغط عن مرموش وفي نفس الوقت مهاجم قوي يفنش لك. يعني انت عندك مصطفى محمد مهاجم بوكس، مهاجم هيلتحم، يا اما تلعب بمصطفى محمد يا اما تلعب بمهاجم مختلف هو صلاح محسن، مهاجم جراي سريع خفيف محطه كمان ممكن ينفع. فانت عندك حاجات يعني تنفع يعني ده، وكمان هيبقى فعال كمان مع عمر مرمى. هتقول يعني صلاح ما يلعبش، اقول لك صلاح يبقى دكه معاك الشوط الثاني. وجهات نظر، كل اللي بيتقال ده وجهات نظر فقط، يعني ما مش اللي هو قران حاجه لازم تحصل، لا وجهه نظر عايز تعمل بيها كابتن حسام اعمل، مش عايز. فمنتخب مصر باذن الله طبعا يعني نتمنى له الفوز والتوفيق في الماتش ده. ماتش هيكون مش سهل اطلاقا، ولكن منتخب كوت ديفوار تقدر تغلطه دفاعيا. يعني انت لو شفت ماتش الجابون اللي خلص 3-2 باين ان في اهتزازات كتير في خط الدفاع، وماتش الكاميرون برضه انت تقدر تغلطه. يعني محتاجين بس مع نسترجل وفي نفس الوقت نلعب بجنيه شويه، نلعب شويه ويبقى في سرعه في اتخاذ القرار، عشان الموضوع هيبقى وحش قوي. ان انت منطقيا الماتش ده على الورق، على الورق ديفوار تكسب بسهوله جدا وعادي جدا والموضوع خلصان. بس طبعا يعني منتخب كوت ديفوار اكيد يعني ان شاء الله السكور اللي هم جابوه في بوركينا فاسو ده يبقى يمثل لهم حاله غرور، وهو ده اللي ان شاء الله نلعب عليه بقى مع اللي هو الجرينتا والحاجات. بمناسبه برضو صلاح، عايز اقول لك صلاح حته الدور اللي هو متقمصه دور ليونيل ميسي مع الارجنتين ان هو يوزع لعب وهو واقف كده، ده مش لايق عليه، يعني مش لايق عليه بجنيه. ان انت صلاح تبقى عامل لي فيها ليونيل ميسي وتوزع كور، لا ده ما يقللش من قيمه صلاح، ولكن انت في البطوله دي انت صلاح عنده بطء غريب في اتخاذ القرارات، عنده حاله غريبه مش قادر يجري مش عارف. فهو يعني يسيبه من الدور ده. يعني انت تلعب بمهاجم جنب مرموش وهو ده اللي انت عشان تكسب، يعني مش هقول لك كده يعني عشان نخسر، اصل احنا مش عايزين منتخب مصر يعني يرجع القاهره بدري بدري، ولا مش هو بقى كتر خير الدنيا ان احنا صعدنا ربع نهائي اصلا. فبس يا سيدي مش عايز اقول لك اكتر من كده، فان شاء الله خير ان شاء الله خير، نشوفكم بقى الفيديوهات الجايه وبس كده يا سيدي، سلام.